الرعاية، وكيف انا كي المهاجم ومحتاج الرعاية، المنافسة الكبر وما يصعب عليا، الكرة اللي جات قدامي ما تمشي بشوية، في الشبكة كان حطوها باش نفوزوا حنايا، ملي يتصلى الماتش وتبقى نتيجة عليا، ملي يتصلى الماتش وتبقى نتيجة عليا، ملي يتصلى الماتش وتبقى نتيجة عليا. غادي نبدا باسم الله يكون حجابه معايا، فك الرضا، وانا في الماتش العالي تكون الهيبة عليا، الجمهور اللي دار بيا يشجعني بالسمية، وانا مدافع مسؤولية محسوبة عليا، هناك الله الحارس الكرة ما تجي ورايا، واي مهاجم غادي يلقى صعوبة معايا، ما عمركم المنافسين تفوزوا عليا، ما عمركم المنافسين تفوزوا عليا، ما عمركم المنافسين تفوزوا عليا. انا الرياضي كويري عندي تجربة قوية، في الدار البيضاء لقيت عزيز الرجا عليا، والخضر في التوني عجبني يكون اللباس ليا، انا محتاج ليك وغادي تحتاجي انتيا، نموت عليك وتموتي انت يا الرجا عليا، نموت عليك وتموتي انت يا الرجا عليا، ونموت عليك ونموتي انت يا الرجا عليا. انا زموري واتحادي دير حسابي شوية، وهذا النادي العارق خليك الرجل نتايا، وداك التوني الغالي والله لا جا عليا، وديك الراية الحمراء في عروقي كدور فيا، والله معاك الاتحاد دورك عزيزة عليا، والله معاك الاتحاد دورك عزيزة عليا، والله معاك الاتحاد دورك عزيزة عليا. انا رجاوي وغادي نبقى في الرجا حياتي، احترمني شي شوية ولا من ضبط ليلي، حنا خلينا البصمات المغرب يعرفني، الماتش اللي كان لعبو ماشي غير اللي جا شراني، إلا انا كان كذب هذاك اتحادي نعلي، إلا أنا كان كذب هذاك اتحادي نعلي، إلا أنا كان كذب هذاك اتحادي نعلي. انا زموري وغادي نبقى اتحادي حياتي، والماضي اللي كان عندي ولا الحساب يغنيني، ونهار اللي غنغلبوكم الاتحادي يغني، وغتلقى في الزناقي جمهور الرجا يعاني، وغتلقى في الزناقي جمهور الرجا يعاني، وكتلقى في الزناقي جمهور الرجا يعاني. عيني انت كتشوف هذاك اتحادي شوية، مراكش غادي تشهد وتقول اللي بان فيا، في الكاس العالم تما دينا تجربة قوية، درنا في النجوم الخبلة غادي تبقى ذكرايا، ثاني في العالم هو الرجا مكتوب عليا، غادي يكونوا الولا صبروا من دابا شوية، غادي نكونوا الولا صبروا من دابا شوية، غادي نكونوا الولا صبروا من دابا شوية. ملي كنتو كتلعبوا وكتقادوا شغلكم، والفكر كي لا نسيتي هادي محسوبة عليكم، ديك المرة البرصا يا الرجا ملي جات ليكم، وشوهتوا طنجة محال المغرب يحملكم، تبقاو تشوفوا في ميسي وبالكرة جر فيكم، يني سطاكون جاي وزادوا اكزابي خلاكم، غادي تكون أكبر خسارة محسوبة عليكم، غادي تكون أكبر خسارة محسوبة عليكم، غادي تكون أكبر خسارة محسوبة عليكم. حنا معروفين بالكرة في المغرب والتصارى، ومثلناكم عطينا في الخارج تصويرة، ملي جبناها كبيرة ماشي نتيجة صغيرة، وفي الفقسة كتموت هذاك المحسد والغيرة، مازال نزيدو نلعبو مازال نزيدو الكرة، اللي عنده شي فلاريس يدير حساب النسورة، واللي عنده شي فلاريس يدير حساب النسورة، واللي عنده شي فلاريس يدير حساب النسورة. انا اتحادي وغادي نبقى اتحاد الخميسات، دابا كبرات وقرات وتبقى يا الرجا صغيرة، مازال نجيبوا البطولة المغرب والقارة. وعلاش يجيني الحسد اخويا ولا تجي الغيرة؟ الا في الرجا نسورة راه اتحاد النمورة. إلى في الرجا نسورة راه اتحاد النمورة، إلى في الرجا نسورة راه اتحاد النمورة. حنا درنا اللي علينا ماشي تجربة قليلة، المدربين الدراجة ما يحتاجوا لحيلو. سبحان الله السمية بوحدها دير حالو، افتخر فاخر بينا او جاب الموطة طويلو. هاد المرة كاين اللي غادي يقاد تشكيلو، يفوز ديما نفوزو وبالدرجة الوالو. ما عمركم غتلقى بترتيب توالى، ما عمركم غتلقى بترتيب توالى، ما عمركم غتلقى بترتيب توالى. انا اتحادي وغادي نبقى اتحاد الخميسات، وتعذبنا يجرينا درنا مجهود وقرينا، والمنتخب القديم دا اللاعبين فينا، وراه الكرة المغربية محسوبة علينا. اتحاد ديما الاتحاد وراه برافو علينا، اتحاد ديما الاتحاد وراه برافو علينا، اتحاد ديما الاتحاد وراه برافو علينا. اسمحوا لينا غير تمثيلية هادي جات فينا، سمحوا لينا غير تمثيلية هادي جات فينا، وكي الرجا كي الاتحاد وما نحتاجوا الروينة. حمرا حمرا غتبقى حمرا وعزيزة علينا، حمرا حمرا غتبقى حمرا وعزيزة علينا، خضرا خضرا غتبقى خضرا محسوبة علينا. هما في المغربية يا سيدي معانا، الله يخليك الملك وفي المغرب يحمينا. من طنجة للقويرة شعارنا قال لينا، الله الوطن والملك وغادي السفينة، والله الوطن والملك وغادي السفينة، والله الوطن والملك وغادي السفينة.